السلام عليكم، جمعة مباركة خوتي، مرحبا بكم عند محلات Tom et Jerry. اليوم الجمعة رانا راح نفتحوا دوك، فتحنا الصباح وغلقنا على 12. ايا مرحبا بخاوتي، بارطاجونا في ال live. كاين الناس راهم سقساوني قالوا لي مورا الجمعة اللي تفتحوا. رانا فاتحين اليوم الجمعة، رانا فتحنا مورا الجمعة دركا. المهم نغلقوا شوية 7 ولا 7:30 ان شاء الله بربي. اللي حاب يجي مرحبا به. ها السلام عليكم، واش راك ça va؟ مرحبا بالزباين تاعنا اللي راه حاب يجي بالجمعة. الجمعة حنا ديما نحلو نفتحو من 8 ل 12، واليوم رانا راح فتحنا دوكا على 3 على 2:30 حتى 7:30 نغلقو ان شاء الله بربي. بالعقل محمد، هذيك بيضة وزيد تطيحك عارف كيف يصرى لها. ما كان يشتاحها هذه. ها؟ ايه دور لها رجليها ما غادي يروحوا باه ما تطيحش. هاكذاك زيد دور شوية، ايوا حطها. مرحبا بالزباين تاعنا، اليوم الجمعة رانا فاتحين حتى لل7 7:30. المحل تاعنا راه جاي حي الحرية ال ferme، هاد في الدخلة تاع ال marché، في ال marché بصح جهة البلدية. هاي البلدية وها راه stade en face لينا، même pas 20 متر على الطريق. كاين هذا ونيه اللي يبيع توابل واعشاب، حصلوا على هذا المحل توابل واعشاب على الطريق. حنا رانا هنايا في هذه الجهة هنايا. مرحبا بالزباين تاعنا، بارطاجونا شوية ال live صح خاوتي، بان الناس يعرفوا بلي اليوم الجمعة رانا فاتحين. بندير لكم live نوري لكم البضاعة اللي راهي موجودة دروك، ومازال ان شاء الله الخير يدخل. لا مازال ان شاء الله، ان شاء الله les modèles كاع اللي رانا دايرينهم في la page ان شاء الله كاع نوفروهم. هذا الموديل دارنا 4 هذا، والسعر تاعو ثاني ما شاء الله 3 pièces، السعر تاعو ما شاء الله. هذا la marque خضرو، هذه la marque خضرو، هذا ما شاء الله ثاني. هذه دارت 200,000، هذه 200,000، هذه الروفه دارت 200,000. كاين هذا ال ensemble تاع الجين ثاني 3 pièces، كاين واحد les modèles راهم داخلين ثاني تاع الجين، كاين ensemble بالسروال وب la jupe فان ما شاء الله. كاين هذه salopette، هذه تجيبيها بالسخته تاعها فان ما شاء الله. هذه ثاني la marque زهره، زهرة الشام. هذه robe soirée، هذه ثاني دارت لنا ما شاء الله جملة و détail، بعناها جملة و détail، فيها بزاف les couleurs، فيها 6 الوان. الليكات ثاني عندنا الليكات ودخلتنا غدوه ولا ما غادي ان شاء الله. كاين الليكات والسروال بونطالو تاع بنات تاع ولاد. كاين هذه البيجامه ثاني دارت 100,000 100,000 تاع تركا. المهم عندنا بزاف les modèles. البيجامه عندنا بزاف les modèles، بزاف عندنا les modèles بيجاما. نطلبوا من الزباين تاعنا دائما يدعمونا بشوية partage. ال prix ما نقدرش نقول لك، ما نقولكش prix. الحمد لله نعرفوا روحنا كيفاش نبيعو. كاين الناس اللي يبغوا يستفسروا بزاف على les prix، بصح حنا عندنا مصداقية في ال prix وما نقدرش نقول لك les prix. هذه la robe هذه ثاني مشات لنا ما شاء الله، جبنا منها كمية كبيرة، بعناها جملة و détail. كاين هذا الموديل اللي يحب الجملة، كاين جملة هذا اللي يحب الجملة، هذا ثاني اللي يحب الجملة كاين جملة، هذا اللي يحب الجملة كاين جملة، هذا ثاني اللي راه حاب الجملة كاين، يجي 3 pièces فيه من deux لل cinq، فيه بزاف les couleurs. هذا اللي يحب الجملة كاين. هذا يجي 3 pièces، اللي يحب الجملة كاين، يجيب البونطالون تاعو، ها ال pantalon liquette والداخل فيها بيسي. هذا اللي يحب الجملة كاين. نروحو قش الولاد. Les modèles تاع قش الولاد هذوك les ensembles اللي طلعناهم في la page، هذوك يدخلوا السمانه الجاية ان شاء الله بربي، السمانه هذه المهم السبت، من الاربعاء غاد ان شاء الله، من الخميس maximum الخميس ان شاء الله، الا كتبهم ربي، الا كتبهم ربي. Les modèles اللي طلعناهم في la page وقلنا لكم le 20 مارس وما دخلوش، ان شاء الله من الخميس بربي ان شاء الله يدخلوا. المحل تاعنا راه جاي في شلف، الاخت راه في شلف، رانا حدا البلدية، حدا la poste. كاين الرقم الهاتف اللي ما يعرفش المحل ولا راه يجي لل ferme، يوصل غير عند la poste تاع ال ferme، يعيط لنا غير في الهاتف، حنا نخرجوا عنده، حنا نبحثوا له كاش واحد يجي يوري له الحانوت تاعنا وين. الرقم تاعنا 027 77 73 14، 027 77 73 14. كاين عندنا هذا les pantalons، هذا بونطالو هذا 150,000، 150 بيه بالتريكو تاعو 250، بال pull تاعو 250، هكذا 250. وفيها تخفيضات نقصوكم ثاني. هيا السلام عليكم ودمتم.